عارف انت احساس لما تيجي تسلم على واحد كده وتلاقيه بيسلم عليك ايده عامله كده؟ عارف الاحساس ده؟ تيجي تسلم على واحد كده تحسه طري كده، مش بيسلم كويس. انت ايه اول حاجه بتيجي في دماغك لما تيجي تفكر في الشخص ده؟ ممكن تحس ان هو شخص ضعيف، ممكن ان هو تحس ان هو شخص مهمل او شخص مش مكترث او شاب من الاخر توتو كده من العيال بتاعت اليومين دول. انا بقول لك على اللي ممكن يدور في ذهنك بدون حكم على اي حد، لكن للاسف الكلام ده حقيقه. يعني الناس بتاخد عنك انطباع في الغالب في اول يعني 3 4 5 ثواني بالكتير او 10 ثواني من لقائك. واكيد احنا في مجتمع الرجال لما نيجي نسلم على بعض بيكون اول تعارف ما بيننا وبين بعض احنا بنبص لبعض في عين بعض وبنسلم على بعض. فالسلام بشكل عام او الفيرم هاند شيك او ان انت تسلم سلام كده كويس، انت مش بقول لك ان انت هتمسك ايد اللي قدامك تعصرها يعني، لا، بس في سلام كده اللي هو سلام يعني كويس كده، تحس ان انت لا الشخص ده شخص كويس. ففكره ان اعصابك تكون ضعيفه او تحس ان قبضه ايدك نفسها مش قويه قوي حاجه مزعجه جدا، هتاثر عليك في حياتك انت شخصيا بالسلب سواء كان في انشطتك اليوميه وغيره، وهتاثر بعلاقاتك الاجتماعيه. تخيل انت مثلا رايح جوب انترفيو او مقابله شغل، تعرف على ناس جديده، كل ده بيديك انطباع مبدئي مش كويس. فانا النهارده بقى جاي اقول لك ايه الفرق اصلا بين الاعصاب والعضلات، وازاي تبدا تقوي ايدك وعضلات ايدك عشان يكون عندك اعصاب حديديه. طبعا في السلسله بتاعتنا في 5 خطوات ان شاء الله، عشان بعد الفيديو ده كده تكون بتسلم سلام ابطال وتكون اعصابك حديد. يلا بينا ولا ايه؟ يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم يا ابطال؟ عاملين ايه؟ معاكم دكتور حازم طارق، دكتور علاج طبيعي ومدرب شخص معتمد. حديثنا عن الاعصاب لا ينتهي، عملنا فيديوهات سابقه شافها ملايين من الناس بما يخص الاعصاب، وانا جاي اديكم برده زتونه كده مجمعه ازاي تبدا تقوي اعصاب ايدك او عضلات ايدك. خلينا في الاول نفرق ان في فرق كبير جدا ما بين الاعصاب والعضلات، ده نسيج وده نسيج. العصب هو زي سلك الكهرباء اللي بيدي التغذيه العصبيه او بتدي الكهرباء للعضله عشان تبدا تشتغل. فانا بالفعل على فكره لما ايدي تكون ضعيفه ممكن يكون عندي ضعف في الاعصاب، ممكن يكون عندي ضعف في العضلات، لكن الاكثر شيوعا ان يكون عندي ضعف في العضلات، لان المشاكل العصبيه ممكن يكون لها اسباب كتير قوي. يعني الاعصاب نفسها ممكن تضعف في الايد بسبب مثلا التهابات في الاعصاب الطرفيه، في حاجه اسمها متلازمه الكاربل تانل او متلازمه النفق الرزغي او الكاربل تانل سندروم، بيحصل ضغط على العصب الاوسط اللي بيدي عضلات من الايد من هنا، ده ممكن يخلي عضلات الايد نفسها ضعيفه. ممكن برضه يحصل انضغاط على الاعصاب دي على مستوى الرقبه من فوق نتيجه انزلاق غضروفي او خشونه الفقرات او غيرها، فبرضه يعمل لي ضعف في عضلات ايدي. كل دي اسباب موجوده لكن مش هنتكلم عنها كتير لانها اقل شيوعا كتير جدا، ومش بس هيكون اعراض ضعف في الايد، لا هيكون مصحوبه باعراض تانية زي الام او تنميل وغيرها. والحاجه التانية اللي ممكن تسبب لك ضعف عضلات ايدك ان عضلات ايدك نفسها تكون ضعيفه، او مش بس عضلات الايد، خلينا نقول ضعف عضلات بشكل عام، لان في اكتر من عضلات ممكن تكون ضعيفه تكون عامله لك ضعف عضلات الايد ده. يعني يا دكتور الموضوع مش في الايد بس، لا اتقل هتاخد حاجه نظيفه ان شاء الله. فاحنا اتفقنا لو المشكله عندك في الاعصاب فانت محتاج تروح لدكتور الاعصاب في الاول عشان يشخص لك الموضوع ده، لان اكيد مش هتعرف تعمله لوحدك. بس مؤشر مبدئي كده، لو ضعف العضلات مصحوب بالم او تنميل او وخز او خدلان او اي اعراض من اعراض العصبيه، في احتماليه وجود اعصاب، روح لدكتور الاعصاب. تاني سبب معانا زي ما قلنا وهو ضعف العضلات، سواء كان العضلات دي لها علاقه بالايد نفسها بتاع قبضه اليد، فعضلات الايد نفسها مش موجوده بس في الايد، ده هي بتمتد عن طريق الريست او الساعد، كل دي عضلات ايد وكل دي عضلات ايد. يعني العضلات اللي بتتحكم في الفرد بتاع الايد موجوده هنا دي كلها باوتارها، العضلات اللي بتتحكم في الثاني بتاع الايد موجوده هنا كلها باوتارها. او يكون في ضعف في عضلات ثانيه مهمه جدا هي عضلات الكتف. ايه علاقه الكتف؟ طبعا علاقه وثيقه جدا جدا جدا، ومش بس بتكلم على عضلات الدلتويد او عضلات الكتف دي، لا عضلات الكتف المركب، يعني اقول الكتف ده مرورا بلوح الكتف من هنا مرورا بعضلات الصدر كمان. في قاعده عندنا في طب العلاج الطبيعي بتقول ان البروكسيمال ستابيليتي او الثبات بشكل كويس قوي في منطقه الكتف او منطقه الكور او منطقه الجذع بشكل عام بيخلي الحركه في الاطراف بشكل عام سواء كان ايد او غيرها تتم بشكل افضل. فلو عندك ضعف في عضلات الكتف ده ممكن ينعكس عليك في ضعف عضلات الايد وكمان قله مرونه في حركات الايد او ما تعرفش تشتغل بيها كويس. فبناء على ذلك انا جاي اديك بقى الزتونه، البرنامج اللي مكون من 5 خطوات ان شاء الله هتطبقهم وبعدين تحصل على عضلات واعصاب ايد حديد. اول تمرين معانا وهو بنسميه باندد شولدر اكسترنال روتيشن اكسرسايز، ده تمرين مهم جدا لتقويه عضلات الاكسترنال روتيتورز، دول واحده من عضلات الروتيتور كف اللي بتثبت مفصل الكتف كويس وبالتالي احصل على كتف حديد وعضلات ايد حديد. هتقف بالشكل ده وتسحب كتافك لورا ولتحت عليك وتمسك استك من اساتك التمرين او اساتك المقاومه اللي بنتكلم عليها على طول، وبعدين تحط ازازه بين كوعك وجسمك بالشكل ده. وطبعا الازازه دي لها قصه كبيره كنا وضحناها في فيديو كامل من هنا ممكن تشوفه. وبعدين تفتح ايدك للخارج بالشكل ده وتعمل الحركه اللي بنسميها اكسترنال روتيشن، تثبت في اخر كل عده من 4 ل 5 ثواني وتكررها لي 15 عده في 3 مجموعات 3 مرات في الاسبوع. تاني تمرين مهم جدا جدا معانا عشان نقوي بقى عضلات الدلتويدز، عضلات الكتف نفسها. عضلات الكتف طبعا اكيد هتثبت لي مفصل الكتف جامد، وهو تمرين الدمبل شولدر بريس. هتجيب دنابل او تجيب ازاز ميه او تجيب اكياس سكر، اي حاجه عندك وزن تقل في البيت، ممكن تعمل التمرين دوت وانت قاعد او وانت واقف، تسحب كتافك لورا ولتحت وبعدين تعمل بريسنج او شولدر بريس بالشكل اللي
اللي انت شايفه. هتكرر التمرين دوت من 12 ل 15 عده في 3 مجموعات 3 ايام في الاسبوع. ده بما يخص تقويه عضلات الكتف. قبل ما ننتقل دلوقتي لتقويه عضلات الايد وازاي نبدا نعمل ده في ال3 خطوات اللي جايه، لو اوريدي عندك مشاكل مثلا في الاعصاب محتاج لها علاج طبيعي، او اي مشاكل خاصه بالجهاز العصبي بشكل عام، او اصابات الرياضيين من التهابات في الاوتار، رباط صليبي، وظروف داخلي، او تاهيل ما بعد العمليات الجراحيه، فاحنا بنوفر ده في مصر كلينيك بشكل اساسي. تقدر تتواصل معانا وتجي لنا في المركز شخصيا وتشوف التاثير الفعلي للعلاج الطبيعي. ولو انت من بره مصر وحابب تستشيرنا طبعا بما يخص اصابتك عشان نبدا نديك النصيحه الطبيه الخاصه بالعلاج الطبيعي بما يخص حالتك، برضه تقدر تحجز استشاره اونلاين وهتلاقي التفاصيل بتاعتها تحت في الديسكربشن. يلا بينا نعرف تمرينات الايد. ثالث خطوه معانا وهي تقويه الهاند جريب او قبضه اليد بشكل كويس، وده معانا ليه تمرينين. طبعا انا في التمرين دوت هستعين بالهاند جريب تول بالشكل ده. لو انت مش عندك ممكن تستخدم مثلا تضغط على ازازه ميه، ممكن تضغط على كره من كور التوتر، بس طبعا الاداه دي بتفيدني كتير الحقيقه. اولا هتمسكها بتحكم عليها قبضه اصابعك كلها، ده التمرين الاول، وتبدا تقفلها لحد الاخر. طبعا تحدد المقاومه المناسبه. كل ما تكون الدنيا بالنسبه لك سهله ابدا صعبها شويه واقفل لحد الاخر، واحكم قبضتك عليها لحد ما يكون طرفين الجهاز لامسين بعض، وتثبت في هذه الوضعيه لمده 5 ثواني. كررها لي من 10 ل 12 عده. والتمرين الثاني هتحتاج تخفف فيه الوزن شويه بتاع التول، تبدا تمسكها باصابع ايدك بالشكل ده من ناحيتين وتحاول تقفلها لحد الاخر لحد ما الطرفين بتوع الجهاز يمسكوا بعض، وتثبت في هذه الوضعيه لمده 5 ثواني، وبعدين تسيب ايدك تفتح، وبعدين تكرر الموضوع دوت من 10 ل 12 عده 3 مجموعات 3 ايام في الاسبوع. رابع خطوه معانا والتمرين ده مهم جدا جدا جدا، هنبدا نمسك طاره او حاجه ليها وزن بشكل افقي بالشكل ده، ونبدا نمسكها بالشكل ده ونحكم قبضتنا عليها بالمنظر ده، طبعا ناحيتين او ناحيه واحده، وافضل طبعا تعملها على الناحيتين. تمسكها بهذه الوضعيه وتبدا تمشي بيها او تفضل واقف في مكانك وتحتفظ بالقوه دي وتمسكها بالشكل ده لمده 30 ثانيه، وتكرر التمرين دوت 10 مرات على مدار اليوم. يعني تمسكها كده وتثبت 30 ثانيه مره 2 3 لحد 10. التمرين ده بالذات ممكن تكرره كل يوم عادي. خامس واخر خطوه معانا وهو تمرين مهم جدا جدا بيدخل الكتف مع عضلات الساعد بشكل عام او عضلات الريست اللي هتخلي قبضه ايدك قبضه حديديه، وهو تمرين التعلق في العقله. تمسك اي عقله او طرف باب عندك في البيت، وطبعا افضل العقله، وتحكم قبضتك عليها وتقفلها بالشكل ده، وتبدا تسيب نفسك متدلي متشعلق عليها بمعنى اصح الفتره اللي تقدر تستحملها. عرفت تستحمل 10 ثواني كويس، 20 ثانيه ممتاز، 30 ثانيه اكتر من رائع، لحد ما ايدك تتعب خالص وبعدين تنزل. وتكرر الموضوع دوت 5 مرات كل يوم لو انت تقدر. لو مشيت على ال5 خطوات دول لمده من شهر لشهرين ايدك وسلامك هيختلف. هتيجي تسلم عليا كده اكيد في العياده اكيد، وهتحس فعلا ان بقى عندك اعصاب حديديه. وبس كده يا ابطال، يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم لا تنسوا اللايك الجميل ونشير الفيديو دوت عشان نفيد بيه اكبر قدر ممكن من الناس. كان معاكم دكتور حازم طارق، اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.